هناك بعض النصائح والحيل اللي بتساعدك دائما في الحفاظ على النشاط والطاقة. إذا بدك المفتاح لحياة نشيطة فابقى معنا. سلام حبايب، معاكم روبن شود. كيف تكون إنسان نشيط؟ أكيد الأغلبية منا بدون هذا الشيء، أنا وانت وكلياتنا. إذا كنت كسول ومتعب فأكيد رح تشعر تلقائيا بالضيق والتعب، وبتصير فورا متشائم لأنه ما بتحسن تعمل أي شيء، وبيصير عندك هيك إحساس بأنه أنت هو الشخص الخاسر. بس الشخص النشيط بإمكانه عمل المهام بشكل أفضل، وعنده طاقة إيجابية أكثر بكتير، وبيصير عنده الشعور بالقدرة على عمل أي شيء، ولا شيء مستحيل. حتى تكون إنسان نشيط دائما وعنده قوة كافية، عندي لك بعض النصائح. أسهل طريقة لمواصلة الحركة إذا ما كان من محبي الرياضة الشاقة، وما عليك تدفع بصالات الجيم أو شو من كان، وما بيساعدك الجري بس بحرق السعرات الحرارية. المشي لمدة نص ساعة باليوم بيخليك إنسان رياضي، وبتحرق 200 جرام سعرات حرارية، وبتحصل على قدرة تحمل أكثر. والكثير من الشغلات الإيجابية هي مثل مهمة يومية اللي لما بتنجزها تعمل شيء منيح لنفسك وشيء إيجابي، ورح تحصل على قوة أكثر، وبنفس الوقت أنجزت مهمة من مهمات يومك. من الجلوس طوال اليوم. في كتير من الأحيان تجلس بالبيت أو بالعمل أو بالمدرسة لفترات طويلة، وهذا الشيء مو منيح كتير. كمان بالوقوف تحرق سعرات حرارية أكثر من الجلوس، حوالي 50% أكثر. تخيل، فهذا بيوضح لك كل شيء، وبيكون عندك المزيد من التحمل والصبر على البقاء على قدميك لفترات أطول. الجلوس بيخليك كسول، وهذا الشيء مو صالح. إذا كنت لازم تروح على مكان معين وما كان بعيد، روح عليه بقدميك أو بالدراج أو أصعد الدرج بدلا من المصعد. شغلات صغيرة مثل هاي بتغير حياتك بشكل كامل. مشان هيك حاول قدر المستطاع تتجنب الجلوس، وإذا كنت بتجلس لفترات طويلة فحاول تعوضها بالوقوف. بالضبط مثل ما قلت، حاول تمشي بزيادة وتتجنب الجلوس الزائد مشان تغير حياتك للأفضل. العضلات من خلال ممارسة رياضة كروسفيت أو الجيم اللي رح تساعدك بتحسين قوة العضلات والعظام والتقلل من إصابة بهش العظام، وبيساعدك كمان على موازنة الجسم، وبيخليك تحس برياحة أكثر، وبتحس مع ممارسة التمارين الرياضية بانتظام تتخلص تلقائيا من الأفكار السلبية والطاقات السلبية. الكثير من التمارين والرياضة المنتظمة بيخلوك إنسان صحي وإيجابي دائما. الشيء المهم والحلو بالتمارين إنه بتشوف النتائج فورا، والنتائج في تغيير المزاج، وبتحس إنه أنت تغيرت نفسيا عقليا وجسديا، وشكل جسمك تغير وعندك طاقة أكثر. هذا بيعطيك المزيد من الثقة بالنفس، وبيثبت لك إنه أنت فيك تعمل أي شيء، وهيك ما فيه لأي شيء يكسرك، لأنه أنت بتعيش ومركز على الشغلات الإيجابية. من خلال النشاط بيكون عندك المزيد من الطاقة مثل ما وضحت، والمزيد من التحفيز والمثابرة في عمل المهام. مشان هيك لازم تكون قادر على تحديد أهداف وتحط لنفسك خطة. مثال 5 أيام بالأسبوع، كل يوم نص ساعة مشي أو 2 إلى 3 تمارين رياضية. حتى بالأول بكفيك تمارين بسيطة بدون أوزان مثل تمارين الضغط أو المعدة وغيرها من التمارين البسيطة الحرة. من المهم وضع خطط يومية. مثال أنا شو عم يستناني بكرة، شو هي المهام اللي لازم أعملها، وكل يوم لازم يكون متنوع شوي. لازم تكون أهدافك بسيطة وبإمكانك التحكم فيها. إذا وضعت لنفسك الكثير من الأهداف وما حققتها رح يصير عندك خيبة أمل وبتفقد الطاقة. مشان هيك مهم جدا
وتحدد أهداف واقعية، لأنه اليوم عبارة عن 24 ساعة بس. الروتين بيعطيك المزيد من قدرة التحمل والقوة. بإمكانك ممارسة الرياضة بشكل منتظم، ولكن إذا كنت بتمارس الرياضة 5 ساعات في الأسبوع وبعدين تركتها لشهر، فأنت هيك برا الروتين، لا في تقدم ولا في تطور. المهم بالنسبة لك تعرف تقسم الشغلات وتنظمها، والتخطيط بحيث بإمكانك القيام بذلك لتحقيق جميع أهداف اليومية. ومن المهم تعتمد على نفسك، ما تعتمد على الآخرين. أكيد بتسأل نفسك هلأ، طب شو علاقة النظافة بالنشاط؟ بس من السهل كتير تمتلك بيئة نظيفة. مثال المكان اللي بتشتغل فيه، إذا كان المكان مرتب ونظيف فأكيد رح تشتغل بشكل أفضل. أما إذا كان المكان فوضوي فأكيد بالعكس. وبالإضافة إلى ذلك رح يأثر الترتيب اللي عملته بشكل غير مباشر على عقلك، حيث يكون عندك عقل أكثر وضوحا وتنظيما، ويمكنك التعايش بشكل أفضل. حاول على الأقل تنظف الغرفة الشخصية أو المكان اللي بتدرس فيه أو اللي بتشتغل فيه أو الشقة بشكل عام، خليها دائما نظيفة ومرتبة. اتأكد ما يكون في شيء ملقي على الأرض، والسرير مرتب ونظيف. يوم شغل طويل أو مدرسة وانت راجع على البيت، إذا شفت كل هاي الفوضى فأكيد رح تصير محبط وكسول فورا. النظافة والنظام بتحفزك كمان على شغلات تانية ونواحي تانية كالطهي والغسيل والتشطيب. شو من كان بيكون عندك إنتاج أكتر. رح تلاحظ بغض النظر عن المكان اللي انت فيه أو الشيء اللي انت عم تعمله، إذا كنت ببيئة نظيفة رح تستمتع حتى بأداء أصعب المهام. وأكيد رح تلاحظ كيف انت بتأدي هاي المهام بشكل أفضل. حاول دائما تدمج بين أهدافك وأحلامك والغرفة الشخصية أو المكتبة الخاصة عن طريق الصور أو الأشكال أو شغلات بتخص مجال أهدافك وأحلامك. بهاي الطريقة تحصل دائما على الطاقة، تتذكر سبب وضعك لهاي الأحلام والأهداف اللي لازم توصل لها وتحققها. في ملصقات أو أقوال تعطيك الحياة، ذكريات عن نفسك، مثال وين كنت وين صرت أو المصاعب اللي مريت فيها. حاول تكافئ نفسك على الأشياء التي حققتها وقدر نفسك. مثال فيك تقول لنفسك رائع، هذا الأسبوع حققت جميع أهدافي، جميل جدا. هذا الشيء راح يساعدك كتير. لازم تستمر في تحفيز نفسك وتضل على نفس المستوى حتى لو ما مشت الأمور مثل ما تخيلت. إذا كنت فخور عن نفسك هذا الشيء مو خطأ. أنت مو بس فيك تكافئ عن نفسك عن طريق الكلام، لا، أنت فيك تكافئ عن نفسك عن طريق الأكل، ملابس، حدث خاص، شو من كان. إذا أنت اليوم حققت أهدافك كافئت نفسك بكلام وجيت يوم الثاني لتحقق أهدافك، راح تلاحظ إنه عندك طاقة أكثر لتحقق أهدافك. الاسترخاء كمان مهم جدا. أنت ما فيك تشتغل 24 ساعة باليوم، عشان هيك بعد يوم شاق حاول تاخذ شوية راحة وتنام بكير، لأنه هذا الشيء مو بس بده جسمك، حتى عقلك كمان بده راحة ونوم. ولازم تنام حوالي 8 ساعات باليوم. قلة النوم بتخليك بحالة غير صحية، بتصير سريع الانفعال ومتعب. كافئ نفسك بوقت كافي من النوم، هيك بيكون عندك قوة أكثر، تتطور عضلاتك وجسمك نتيجة هذا الشيء. بيمنحك مكافأة الذات الكثير من الطاقة والتحفيز، ورح تلاحظ هذا الشيء. المثل بالألماني بيقول من ist بس من ist، يعني انت بتكون الشيء اللي انت عم تاكله. هاي الترجمة الحرفية. مثال إذا جبت برجر وبطاطا وما بعرف شو وأكلتهم، رح تحس نفسك تلقائيا سمين ومش صحي وعندك القليل من الطاقة نتيجة هذا الشيء. كيف بتحس وكم عندك من الطاقة؟ كم أنت كسول أو نشيط؟ تعتمد تماما على الأكل اللي بتاكله في اليوم. وفي بعض الأطعمة اللي بتمنحك الكثير من الطاقة لتنجز مهامك بشكل أفضل. الأكل للإنسان بيكون بالضبط مثل الوقود للسيارة، مع وقود سيء أو غير مناسب للسيارة سيارتك رح تعطيك أداء سيء جدا.
وهاي إذا اشتغلت أصلا. نفس المبدأ في الأكل عند البشر، الكثير من الفواكه والخضروات أو ما يكفي من البروتينات في اللحوم والبيض رح تساعدك الكربوهيدرات والإكثار من الماء في الحفاظ على نظام غذائي صحي. وحاول ما تاكل الكربوهيدرات أكثر من اللازم. حاول كمان ما تستهلك كمية كبيرة من السكر لأنه غير صحي. ولازم يشرب الشخص ما يقارب 2 إلى 3 مياه في اليوم، بس طبعا هذا الشيء بيتغير حسب الشخص. في عالم بدهم أكثر. المشاعر اللي بتراودك واللي عندك رح ترافقك في حياتك. إذا قلت لنفسك وعملت لنفسك الإحساس إنه ما عندك القدرة والطاقة لتعمل أي شيء بهذا اليوم، رح تلاحظ بآخرة اليوم إنه فعلا ما كان عندك القدرة ولا الطاقة وما أنجزت أي شيء. كونك نشيطا له علاقة كبيرة بما تشعر به، مشان هيك لازم تفكر دائما بشكل إيجابي وبتعمل كل ما هو ممكن لضمان هذا الشيء. بيمنحك هذا الشيء مزيد من قدرة التحمل والقوة. كون واثق من نفسك وحاول دائما تكون إنسان متفائل ومش سلبي. بيساعدك الامتنان والمكافآت على الشعور بالتحسن، وبشكل تلقائي بيصير عندك المزيد من الطاقة والمزيد من القوة. وهيك وصلنا للنهاية، وكانت هاي نصائحي مو بس كيف تكون إنسان نشيط، لا، كيف تكون إنسان نشيط دائما. وبهاي الطريقة فيك تحقق كل أهدافك في الحياة. رح تشوف كم أنت رائع وعندك طاقة خرافية. ساعدني وما تنسى تعمل لي لايك واشترك بالقناة إذا منك مشترك وفعل الجرس مشان يجيك كل جديد وما يفوتك أي شيء. وما تتردد اكتب لي تعليق أنت كيف بتحافظ على نشاط، وبنشوف بعض بفيديو جديد اللي ما لازم يفوتك. تشاو.